في ذلك البيت المهووس كانت أرسولا تناضل للحفاظ على الحس السليم، وكانت قد وسعت تجارة حيوانات السكاكر بفرن ينتج كل ليلة سلالا وسلالا من الخبز، وتشكيلة عجيبة من حلوى البودين والكريمة والبسكويت تنفد خلال ساعات قليلة على دروب منطقة المستنقعات الوعرة. كانت قد بلغت السن التي يحق لها فيها أن تستريح، ولكنها كانت مع ذلك تزداد نشاطا كل يوم، وقد كانت مستغرقة في تجارتها المزدهرة إلى حد أنها نظرت ساهية في أحد الأيام نحو الفناء، بينما كانت الهندية تساعدها في تحلية العجين.